قد يعلو البنيان وتعمر أوطان، لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان. ذاك هو العمران، أن تبذل ما أمكن دوما، أن تبني أملا وسلاما، أن تنشر حبا إلهاما. ذاك هو العمران. هذا مفتاح البيت. هذا 48 بتاع الدور 48. الجماهير نتمنى أن نسمع صيحة جماهيرية عالية ما زال حتى الآن ضجيج المدرجات. قد ترحل يوما إلا بالشكر تزيد لنهنأ دوما، أنت المضمون لكونك والعنوان، أنت العمران. احنا الآن وصلنا مستشفى الرنديسي، وحدة غسيل الكلى، وهي وحدة غسيل الكلى الوحيدة الموجودة للأطفال في قطاع غزة. وحبينا صراحة نعايش أطفال غسيل الكلى ونعايش أهاليهم، على اعتبار أن هذه واحدة من أكبر المشكلات اللي موجودة في غزة، وهي في تزايد مستمر وتكاثر مستمر، وإلى الآن الحوجة ما زالت كبيرة، والألم بالنسبة لكثير من الأهالي ما زال كبير. فنعايش الحالات ونعيش معاه ونشوف حتى ما تعاني منه، وعسى إن شاء الله أن تكون لنا بصمة بإذن تعالى. بسم الله. السلام عليكم دكتورة. الله يكرمك إن شاء الله. كيف حالك؟ بارك الله فيك إن شاء الله. الله يحفظكم إن شاء الله. السلام عليكم. كيف حالك؟ إن شاء الله طيب. الله يعزك. أهلا. بسم الله الرحمن الرحيم. التحية لكم أيها المشاهدين متابعينا هنا من مستشفى الرنتيسي ريال مدريد بقيادة رأفت في قيادة ريال مدريد في هذه المباراة، بجانب كريم بنزيما وفريق برشلونة بقيادة سوار الذهب، في مباراة كبيرة ننتظر فيها المتعة والإثارة. رأفت يقود ريال مدريد هنا في نهائي كأس العالم لمباراة كبيرة. رأفت قادم من غزة ويقود ريال مدريد. رأفت أمام سوار الذهب، انطلاقة أولى من رأفت يعدي من سوار الذهب ويعدي من ميسي ويعدي من داني ألفيس، ورأفت أمام المرمى. الله،
رافت يسجل الهدف الأول لصالح ريال مدريد، بل لصالح ريال غزة، وابتسامة أولى وفرحة أولى، والكأس لصالح رأفت. الله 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 الله. الله يحفظك. مبسوط مبسوط. سالم ان شاء الله انت والد البنتين غنى ورؤى، ما اجملهم. غنى ورؤى صحيح. ما شاء الله. السلامه، ايش حصل معهم هم؟ مرض كلى. ففي ابريل الماضي جاءت غنى للغسيل، بعدين تقريبا بشهرين لحقتها رؤى. كل امر الله. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. اجي للوالد. ام ايش؟ ام عبد الله. عبد الله. الله يحفظك ان شاء الله. كيفك يا عبد الله؟ ان شاء الله طيبه. خليك مكانك ان شاء الله. الله يحفظك ان شاء الله. انت الان تجي 3 مرات في الاسبوع مع بنتك؟ أحد 3 خميس. أحد 3 خميس. من الصباح الى المساء؟ من الصباح للمساء، من 7 للوحدة. من 7 للوحدة. طبعا الحياه كنت تتوقف بالنسبه لك. نعم. ايش اكثر حاجه تعاني منها؟ بعاني في إني أنا بروح لحالي، وقصة المواصلات، وأنت عارف الدنيا شتاء وبرد. معانا لطفلة بتصحيها من نومها، بتلبسيها، بتغيريها، بتفطريها، بتجيبيها، معاناة كاملة يعني يوم بعد يوم. فبنتين بطلع فيهم صغار، بلبسهم بطلع فيهم، أنا كمان معاناة ال4 ساعات بتضلي على أعصابك. أوقات ضغط يعلى، ضغط ينزل، دم بيوصل ل6، لأنه لازم كل بعد غسلة ياخدوا إبرة الإيبو، مش متوفرة ها يعني دايما لازم بعد كل غسلة هذا الإيبو هما بوفروها يا دوب مرة في الأسبوع، وأوقات بكسروا الإبرة هي وأختها نفس الإبرة. فهذا بيضطر إنه الدم دايما معطي، وبتتعرض لوحدات دم، لازم يركبوا لها وحدة دم. وحدة الدم تعمل معها مضاعفات. عندي بنتي هذا بصير ضغطها فوق 200 على 100 من وحدة الدم، فبتشكي، بصير دايما ضغطها عالي. لو إنها متوفرة هاي الإبرة وتاخد بعد كل غسلة أهون شوي، يعني تأمل إنه ترجع تاني تدرس. الآن يعني نصور مع غنى أثناء تصويرنا الآن في نفس هذا الوقت محمد الله يواليه بالصحة والعافية فجأة الضغط نزل عنده، وهذه واحدة من أشكال المعاناة لأن الأجهزة الموجودة يعني فقط هي الوحيدة الموجودة في قطاع غزة، وكثير من الأطفال طبعا يتناوب على هذا الجهاز، وبالإضافة ل يعني الفشل الكلوي أيضا هناك منهم من عنده الضغط وعنده أمراض أخرى متزامنة بنفس التوقيت، فأثناء جلوسنا نزل ضغطه مباشرة، وهذه أيضا حالة من المعاناة يعني قلة الكادر الطبي وقلة الأجهزة، فكل هذا يسبب ضغط على الجميع يعني أم محمد وين أم محمد؟ أم محمد هذا كله. ألف سلام.
كيفك ان شاء الله طيبه؟ الحمد لله. خير وعافيه؟ الله يحفظك ان شاء الله، الله يحفظك ان شاء الله. وسلامات ان شاء الله. عندي طلبات إن شاء الله تنفذها. ايش هي؟ أول حاجة يا رب إنه يشفيني. يا سلام. لا لا حبيبي، لا حبيبي ان شاء الله. لا ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله تشفيك، ربي يشفيك ان شاء الله، ان شاء الله ربي يشفيك باذن الله ان شاء الله. ان شاء الله الله حيشفيك ان شاء الله باذن الله ان شاء الله. واحده زي كثير ربي حيشفيها ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. ما تخلي ان شاء الله، يعني دموعك غاليه، دموعك غاليه والله، وان شاء الله ان شاء الله اسوي لك. شوفي اسحيها، الله يحفظك ان شاء الله. وان شاء الله اول حاجه ان شاء الله الله حيشفيك، شوفي، لان واحده زيك ما شاء الله جميله وشاطره، وقالوا ما شاء الله الاولى في المدرسه. تمام؟ اكيد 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 الله ان شاء الله حيشفيها ان شاء الله باذن الله ان شاء الله ان شاء الله باذن الله. وايش كمان؟ في ألعاب، أشياء، أنا أجيها بريد أشياء بس ما بقدر أطلبها من بابا لأنه وضعه صعب، ما أعرف كيف. لا لا ما تفكر، ان شاء الله باذن الله ان شاء الله كله خير ان شاء الله. وهذا كل حاجة. بدك شيء إن شاء الله يا رب يشفيني كمان. ان شاء الله إن شاء الله. لا ان شاء الله ان شاء الله يا رب تنفذي طلبي. ان شاء الله نجي، واحنا وعد نجيك البيت. إن شاء الله. تمام؟ احنا جينا اليوم مستشفى صدفه والله. كنا عايزين نشوف مستشفى رئيسي وجينا صدفه، وكانت احلى صدفه عشان نشوف هالوجه الحلو. تمام؟ احلى صدفه والله لنا كلنا، كانت احلى صدفه. شوف الكل كيف، شوف الكل كيف فرحان يطلع عليك، شوفي شوفيهم كيف، شفتي كيف؟ شوفي الكل فرحان، شوفي ما شاء الله الكل فرحان. وان شاء الله وعد الصدفه اللي جابتنا هنا خلينا نجيك البيت ان شاء الله. إن شاء الله. تمام؟ وحنلعب معاك ان شاء الله، إن شاء الله. بس حنتحداكي، بس اذا انا فزت حشيل كل الالعاب معاي. تمام؟ ان شاء الله. ما شاء الله كم نسبتك؟ يلا كم نسبتك؟ نسبتك في المدرسه؟ 95. ما شاء الله ما شاء الله. ولما تكبري شو حتكوني؟ لما تكبري كذا ايش حتكوني؟ إن شاء الله دكتورة. يا سلام ما شاء الله ما شاء الله. احلى دكتورة. دكتورة ايش حتكوني؟ ليش دكتورة؟ أعالج المرضى اللي كانوا زيي. يا الله يا الله يا الله الله الله، عشان تعالج المرضى اللي زيك؟ ما شاء الله. شوفي واحدة زيك حتعالج المرضى اللي كانوا زيها، ما شاء الله عينها على الناس وشايلة هم الناس، أكيد حتشفى تبقى دكتورة بإذن تعالى إن شاء الله. تمام؟ لأن أنت ما شاء الله عليك، ما شاء الله عليك اللي تجيب نسبة 95 أكيد حتكون دكتورة، بس تعالجيهم بمجان مش بفلوس، مش بفلوس. اتفقنا؟ اتفقنا؟ حتعالجيهم ايش؟ ما شاء الله. مجان. يعني مو تقولي لواحد شيكل او تقولي تجيب لي شوكولاته عشان اعالجك. تجي من الصباح على الغسيل. أيوة. طيب احكي لي. باجي بغسل أحيانا 3 ساعات ونص، أحيانا 4 ساعات. بتعب بعد الغسيل. ايش تحسي فيه بعد الغسيل؟ راسي. ولما أرجع البيت بكون راسي كمان. وبعدين لما اليوم الثاني بكون أحسن. كل هذا. اختك نفس الشيء غنى؟ نفس الشيء. انت مع غنى؟ مين تحب الثانية أكثر؟ أنت ولا غنى؟ مين؟ طبعا غنى. هي تحبك أكثر؟ ولا أنت تحبيها أكثر؟ مين يحب الثانية أكثر؟ أنت ولا غنى؟ هي؟ غنى قالت أنت تحبيها أكثر، صح أنت تحبيها أكثر؟ نص بالنص. طبعا احنا
طلعنا الآن من قسم غسيل الكلى للأطفال في مستشفى الرنتيسي، وهذه المستشفى هي المستشفى الوحيدة الموجودة في غزة. تخيل معي كل قطاع غزة بهذا التعداد الموجود فيه فقط مستشفى واحدة للأطفال. والأمر يعني الموجع الأكثر من ذلك أنه عدد الأجهزة الموجودة فقط 15 جهاز لكل أطفال غزة. عدد الحالات اللي يغسلوا الآن 35 حالة. 35 حالة. الأمر اللي استشعرت فيه المعاناة مع الأهالي هي صعوبة المواصلات، على اعتبار أن الظروف الاقتصادية صعبة في غزة، وبالتالي تكاليف الوصول إلى هذه المستشفى 3 مرات في الأسبوع تكاليف صعبة جدا على الأهالي اللي هم أيضا عايشين تحت وطأة الفقر. والأكثر من ذلك حالة الطفل بعد الغسيل، لما ترجع بالطفل مرات تمشي مشوار ساعة ونصف، الأسرة غير مقتدرة، هذه أيضا معاناة فوق المعاناة. وطبعا مع غسيل الكل الأسرة تتعطل بالكامل. وأنا والله يعني أتكلم يعني من القلب، لأنه أنا أعرف تماما معاناة الأسرة مع مرضى الكلى. يعني أنا الآن مع الأمهات استشعرت يعني فيهم بالأساس أصلا أنا، لأنه عايش هذه التفاصيل. كنت أنا الوالد رحمة الله عليه كان مريض كلى، وكنت الحمد لله هو في نعمة، وكنت أنقله للمستشفى بسيارة ويرجع بسيارة، فكان الحمد لله يعني. لكن لما تلقى أهالي حتى المواصلات ما عندهم، ومعهم أطفال صغار، وفي هذا الجو اللي احنا عايشين فيه البرد، ينتقلوا من منطقة ساعة ونصف يجوا ساعة ونصف، والطفل يتوجع. وشفنا الطفلة اللي بكت، يعني هي والله بكت الطريق، هو بالنسبة لها طريق موجع، والطريق في حد ذاته هي معاناة وقصة كاملة من المعاناة. ما بالك معاناة البيت، ما بالك معاناة المستشفى، مركز واحد فقط موجود هنا للأطفال. فأكثر من أم احنا قطعنا التصوير، والله أكثر من أم تتكلم يعني تبكي، وهذا مش بيدها والله، هذا هو واقعها. فالله المستعان عليهم. وإحنا إن شاء الله نتمنى يعني بعد هذه الحلقة نجد حتى تفاعل مع هذا الموضوع. وأكثر من ذلك الحسرة الأخرى اللي استشعرناها في الأهالي إن هم يعني تتعطل الحياة بالكامل. يعني تجد الأم البنت متفوقة وفي دراستها طبيعية، وفجأة تنقطع عن الحياة، تنقطع عن الدراسة، تصيبها آثار نفسية وآلام نفسية، لأن في النهاية أصبحت طفلة فقط مريضة وأمام جهاز الكلى. والأهل حياتهم تتفرغ تماما لهذا الموضوع، وتتعطل حياتهم تماما من أجل هذا الموضوع. فهذا واقع يعني مريض الكلى. وإحنا اللي قادنا لهذه الحلقة بالأساس يعني التقينا في الطريق، واحد ماسك بنته وماسكة معها يعني جهاز، فلما شفنا معاناتهم في الطريق فقال إحنا مرضى كلى في غزة. والأكثر من ذلك أيضا حالات الكلى في تزايد وتنامي، فقط 15 جهاز لكل قطاع غزة. أنا أتكلم مع الطبيب قال تخيل معاي إنه من 2010 إلى الآن زادت الحالات 216% زيادة من 2010 إلى الآن. ونتيجة التلوث الموجود في غزة أيضا هناك حالات في زيادة وحالات في ازدياد. والله المستعان، الله المستعان. لما وصلنا إلى غزة ارتأينا أنه كثير من الحلقات لابد أن تكون وتنشأ من الواقع. ولما عايشنا الواقع وجدنا أنه هناك أشكال متعددة للمعاناة، ولكن من أكثر أنواع المعاناة التي يكتوي بها أهل غزة والتي أجمع عليها الجميع هي معاناة مرضى السرطان. ومرضى السرطان في كل بقاع المعمورة يعانوا معاناة الكل يعرفها، ولكن هنا المعاناة مضاعفة، وللأسف المعاناة متجددة لعدة أسباب، إن كان أسباب الحصار أو أسباب أخرى متعلقة بواقع غزة. لذلك ارتئينا أن نجي مستشفى الرنتيسي للأطفال المصابين بالسرطان ونعايش هذا الواقع وننقل لكم الصورة وننقل لكم هذه المعاناة.
طبعا هذا هو القسم الثاني هنا في مستشفى الرنديسي. طبعا المستشفى فيها فقط قسمين، المستشفى الوحيدة في غزة المختصة بأطفال السرطان فيها قسمين فقط للمبيت، وعددهم 16 سرير، فقط 16 سرير لكل قطاع غزة. وهذه أيضا من أوجه المعاناة اللي يتكلموا عنها أهلنا في غزة، لما يكون قطاع كامل وتعداد الأطفال فيه كبير وفقط 16 سرير لاستقبال الأطفال في كل هذا القطاع وكل هذا تعداد الأطفال، أمر للأمانة مؤلم. وما بالك الحالات في تزايد العديد من الأمراض المنتشرة بواقع البيئة، بواقع الحصار، وبواقع ظروف عديدة جدا، وإن شاء الله حتى يعني نطرحها ونعرفها من أهل الاختصاص. بخير الله يحفظك. انا سمعتك انت وانا جمار الان نصور، سمعتك تتكلمي انه الولد راضي للتحويل راضي للتحويل، سمعتك خير ان شاء الله. احنا يعني بعد عيد الاضحى اكتشفنا قدمنا للتحويل، لا رفضونا ولا نوبونا، حطونا تحت الفحص انا الولد فاضل وابوه. يعني وبعدين يعني بدنا كل يوم يعني ساكنه بعيد مش ساكنه هون، وإن قبل هيك ولد يعني صغير 4 سنين كان عمره توفى السرطان. السرطان نفس يعني بس هذا الله ما في يعني انه في هيك براسه اجت الهوية. ظلوا ماتوا في التحويل لما الولد مات. كنا نقدم والله العظيم قدمنا كذا مرة، والولد تعبان كان في العناية، كنت أنا وياه 32 يوم وأنا في العناية. في العناية هنا؟ في العناية لا مش هنا، في الشفا. أيوه. قدموا للتنسيق برا رفضوه، كل ما يجي يقولوا لنا المرة الجاية. آخر ما يعني الولد توفى، يوم ما توفى طلعوا لنا الموعد، قالوا لنا اطلعوا فيه، كان متوفى. طلعوا الموعد يوم وفاته؟ والله يوم وفاته بالضبط. الصبح الولد توفى يمكن على الساعة 11، على الساعة 1 اجتنا الموافقة. نعم. والآن ماله؟ هي هذا الولد يعني اسمه ايش هو؟ محمد. كيفك؟ تمام؟ كيف حالك؟ طيب؟ الحمد لله. الله يحفظك ان شاء الله. يعني هي هذا احنا بدنا نطلع فيه ونعالجه، يعني هو بضله زي هيك يعني. له كم الآن مريض؟ من بعد عيد الأضحى. من عيد الأضحى؟ وهو مريض ياخذ هام كيماوي في المستشفى. والله أهاني الأطباء يعني ما قصر بجد بالأمانة، لا للأطباء ولا الممرضين اللي بيشتغلوا معنا، بجد إنه يعني ناس يعني محترمين، والله محترمين، هيك الله ياخذ بني آدمين. الآن حله هو إنه يطلع برا. بدنا نطلعه بأي طريقة، بدنا نطلعه. أبوه يطلع معاه، أنا أطلع معاه، أي واحد بس المهم أطلع. كم رابط جاله؟ أول مرة يرفض الساعة. مش مرفوض، قالوا لنا تحت الفحص. تحت الفحص أبوه وهو، يعني عمه معاه بيبي صغير، وأنا يعني أنا مرة كبير يعني باخذ السكر معي. طب قلت لهم هالمرة حطوني أنا يعني أبوه. أنت جدته؟ أنا جدته أم أبوه. أيوه. يعني طبعا يعني مسافة بعيدة، مش هان يعني ساكنين في آخر الدنيا، غير بخان يونس احنا ساكنين. والله أنا تو العلاج إلا أبو خضر بدي أجيبه له، أنا ما بقدرش إني أجيبه. طبعا هي الوالدة تقصد إنه طلع برا، إنه يروح القدس يتعالج، أو أي مستشفى في خارج قطاع غزة في فلسطين هنا إنه يتعالج، ولكن رافضينه. والله تو أبوه اتصل فيه قال لي احكي للدكتور إنه يسهل لي التحويل. يعني بعدين الدكتور له هو جرعتين كيماوي الحين يعني، بس عشان ما طلعناش فيه برا وقف عنه الكيماوي. الآن وقف عليه؟ والله عشان موقف على الصورة والعلاج اللي اعطوه اياه برا. بعدين انه مركب جهاز هان في صدره كمان ياخذ في كيماوي. ايش بدي اعمل؟ احنا العمل الحل في ايديكم يعني طلعونا يعني باي طريقه يطلعونا، بدناش ولا اصاله ولا بدنا ولا شيء. المهم يطلعونا الولد، يطيب الولد واروح فيه سالم هيك كويس ولا شيء. الله يسهل عليه ان شاء الله. ان شاء الله نوصل صوتك ونشوف، نحاول نشوف ان شاء الله. ان شاء الله. يعني كونه لقيناك صدفه عسى يكون خير ان شاء الله. نحاول ونجتهد ان شاء الله. ان شاء الله يطلع يا رب العالمين. ان شاء الله. والله ان شاء الله وجوه خير ان شاء الله، ربنا على وجوهكم ان شاء الله ربنا يطلع.
امين ان شاء الله. ان شاء الله. امين ان شاء الله. الله يحفظك ان شاء الله. هذا واقع أطفال السرطان في قطاع غزة، واقع السرطان بصورة عامة، ويمكن الإنسان ما يتخيل كم المعاناة اللي يعانيها الإنسان هنا على مستوى غزة. والواحد يستطيع أن يلخص الأمر في 3 نقاط رئيسية. النقطة الأولى الحصار المفروض على غزة، اللي للأسف لا رحم إنسان غزة ولا رحم الطفل ولا رحم حتى المريض، وحتى طفل مريض السرطان اللي قد يكون في أي بقعة من العالم يعني أكثر إنسان يحتاج إلى الرحمة ويحتاج إلى الشفقة، ولكن حتى هنا الحصار لم يرحمه. الأمر الآخر معاناة السفر والتنقل اللي مرتبطة بالحصار. كثير من الأسر وكثير من الأهالي وحتى الأطباء اشتكوا من هذا الأمر. عدم وجود الإمكانيات في غزة يضطر الطفل أن يخرج للقدس، وأنت تتكلم عن 70 كيلو، أو مستشفيات الداخل أو مستشفيات الفلسطينية الأخرى، لكن نتيجة الحصار المفروض هناك معاناة في السفر، هناك معاناة في التنقل، هناك معاناة في التصاريح. يظل الطفل يأخذ جرعات الكيماوي ويأخذ بعض العلاجات البدائية ويحتاج لفترة ليخرج. وشفنا الأم اللي تكلمت أن بعض طفل لها مات وتوفى نتيجة التأخير في التنقل للخارج، وهذا أمر والله وجع ما بعد وجع وما بعد ألم. الأمر الآخر مرتبط بالأطباء والحقل الطبي، من صعيد الممرضين، صعيد الأطباء، صعيد الصيادلة. كثير منهم ما يتلقى الدورات أو ما يواكب التطور اللي حاصل على مستوى العالم نتيجة الحصار أيضا المفروض على غزة. الدكتور يتكلم أنه قدموا على كثير من المؤتمرات، لكن للأسف لا جدوى، لأن الدكتور ما يستطيع يسافر للخارج، والبعض منهم إن سافر يعود أيضا يعاني هذه المعاناة. وبالتالي على الصعيد الأكاديمي والصعيد العملي هناك معاناة بالنسبة للأطباء في الحقل الطبي. على صعيد قطاع غزة هناك معاناة كبيرة، وجود مستشفى واحدة فقط لأطفال السرطان، والأعداد في تزايد. وإحنا شفنا يعني من خلال هذا البرنامج وجدنا هناك أوجه في على مستوى البيئة، على مستوى الأوضاع التي تمر بها غزة، هناك تزايد في حالات السرطان، تتكلم من 70 إلى 80 حالة سنويا، مستشفى واحدة فقط للأطفال. هذه أيضا تشكل معاناة، وستتزايد هذه المعاناة خلال السنوات القادمة، ناهيك عن الوضع الاقتصادي لكل هذه الأسر واللي احنا شفناه من خلال معايشتنا لأهل غزة. وآخر كلمة يمكن أقولها إنه الأطفال في غزة أو مرضى السرطان في غزة يحتاجوا أقلها إلى قليل من الإنسانية، وقليل من الرحمة، وقليل من الشفقة. شفنا احنا واقع مرضى الكلى في غزة، وشفنا كيف المعاناة اللي يعانوا منها بصورة كبيرة جدا. ومن أكثر المعاناة اللي لامسناها عدم توافر مراكز غسيل الكلى على مستوى قطاع غزة. وتجد الشخص نتيجة الظروف الاقتصادية اللي يعاني منها إنسان غزة يقطع مسافات طويلة جدا بسبب التنقل، وهذا يمثل ثقل على كاهل أي مواطن أو أي مريض كلى. وللأمانة حبينا نختم هذه الحلقة بمبادرة جميلة. يمكن أثناء وجودنا في غزة اكتشفنا أن هناك مركز تم بتبرع خاص من أسرة المرحومة نورة بنت راشد بن محمد الكعبي، طيب الله ثراها وجعل الله في مقام الصالحين وحسن أولئك رفيقا. قاموا بمبادرة جميلة جدا، وهي التبرع لإنشاء هذا المركز عن طريق اللجنة القطرية لإعمار غزة. وما تتخيلوا أثر هذا التبرع وأثر هذا المركز. المنطقة اللي احنا موجودين فيها هي منطقة شمال غزة، والمنطقة فيها 400,000 نسمة، وال400,000 نسمة اعتمادهم أو اعتماد مرضى غسيل الكلى فقط على هذا المركز. شوف أثر هذا التبرع وأثر هذه المبادرة كيف قادر تخدم 400,000 نسمة. كم مريض كلى منهم موجود على مستوى قطاع غزة،
وبالتالي هذه من الأمور اللي نتمنى أن نراها من قبل المنظمات ومن قبل المؤسسات ومن قبل حتى الأفراد عن طريق المنظمات الرسمية، أنه يتبرعوا بمراكز غسيل الكلى على مستوى قطاع غزة ويدعموها، لأن الحوجة تبقى كبيرة. شكرا لكل من تبرع ولكل من بادر بخدمة إنسان غزة، ونسأل الله أن يجعل هذا العمل وهذا الثواب في ميزان حسنات نوره بن راشد الكعبي، وأن يكون شفاعة بإذن الله تعالى لها، وكل وجع لمريض السرطان وكل ألم يشفى منه مريض سرطان يكون بردا على قبرها بإذنه تعالى. لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان، ذاك هو العمران، أن تبذل ما أمكن دوما، أن تبني أملا وسلاما، أن تنشر حبا إلهاما، ذاك هو العمران، بقليل أو حتى بكثير، ما دامت نيتنا للخير، الكل يساهم في التغيير، ذاك هو العمران، النعمة لا تبقى قد ترحل يوما، إلا بالشكر تزيد لنهنأ دوما، أنت المضمون لكونك والعنوان، أنت العمران، أنت العمران.